ممكن استخدم البوستشر رياكشنز عشان اعمل فاسيليتيشن للسيتنج، ان هو اشغل عضلات الترنك، ونفس الوقت ان انا لما بعمل فاسيليتيشن اوف ذا بوستشر رياكشنز اللي هي الايكوليبريم اند رايتنج رياكشنز، ده في حد ذاته بيعلم التشايلد ان هو ازاي يقعد وازاي يقف، لانها بري-requisites for these milestones. اوكي، طيب عشان استخدم اعمل فاسيليتيشن وايكوليبريم اند رايتنج رياكشنز بستخدم البول او الرول. اوكي، طيب بجيب بول مناسب لحجم الطفل. خلاص. في البدايه عشان اعلم التشايلد ترانك فاسيليتيشن بقعده على البول. اوكي، لو التشايلد لسه بعمل فاسيليتيشن ل الاكوليبريم رايتنج للترانك، في الاول بمسك تحت الاكزيل. خلاص، انا بس عاوز يعمل رايتنج رياكشنز على مستوى الهيد. اوكي تمام. ففي البدايه بتبقى الهيد بتاعته الليفل بتاعها كده، الميد لاين بتاعه يبقى بيربنديكولار على الجراوند. تمام. طيب ببدا ازاي؟ مثلا اي دايركشن. خلاص، لو هعمل فورورد دايركشن، تمام، بشجع التشايلد ان هو تو ريز هيز هيد ابورد، يعمل اكستنشن للهيد اند هيز ابر ترانك. اوكي، بالشكل ده، عن طريق مثلا الكير جيفرز او البيرنتس ان هو يشجعوا التشايلد ان هو يعمل اكستنشن ابورد. اوكي، والحركه بتاعتي تبقى سلو. في البدايه ممكن اشجع الحركه باسف، مفيش اي مشكله، ممكن اشجعها باسف بايدي، مفيش اي مشكله في كده، لان لسه الطفل بيتعلم. خلاص. طيب لو هعمل مثلا باكورد، يبقى هعمل باكورد كده تلتنج تقريبا كام؟ 45 درجه من الفيرتيكال لاين. اوكي، وبعدين المفروض الرياكشن يبين التشايلد يعمل فليكشن في الهيد والترانك فورورد. اوكي، برجع تاني للميد بوزيشن. تمام. لو عاوز اعمل تيلتنج فروم سايد تو سايد، لو هعمل تيلتنج للتشايلد كده 45 ديجريز بنفس طريقه بنفس السرعه اللي انا بشتغل بيها دي. خلاص، المفروض الرياكشن بتاعه ان هو يعمل تيلتنج للهيد تو ذا اذر سايد اند ذا ترانك. ذيس از ذا رايتنج ميكانيزم. حركه الليمبز المفروض اللي هو الايكوليبريم ان هو يعمل ابدكشن في الليمب ده ويعمل هوريزونتال ادكشن في الليمب ده. تمام، ده اللي هو ايكوليبريم، عشان عاوز ينقل يعمل شيفتنج للسي او جي الناحيه الثانيه، وهتلاقيه بيعمل ابدكشن هنا وفليكشن مع ادكشن في الليمب الثاني، عشان عاوز يعمل شيفتنج للماس بتاعت جسمه الناحيه الثانيه. خلاص، ده كده ايكوليبريم. انما الرايتنج اللي هو حركه الاكزيال كومبوننتس بتاعت الجسم بتاعته. اوكي، ويرجع تاني كده هتلاقيه في الميد لاين. لو عملت تيلتنج very slow بالشكل ده، المفروض هيعمل tilting الهيد to the other side with the trunk. الحركه دي نفسها انا بعمل facilitation للبوستشر ميكانيزم اللي هي الرايتنج والاكوليبريم، اللي هي essential for sitting and standing and walking later on. تمام. كمان لو هو عنده اوريدي عنده الرياكشنز دي حتى لو ويك، ده في حد ذاته بيعمل زي ستيموليشن لعضلات الترانك ان هي تشتغل. تمام. طيب بدا التشايلد يبقى اتحسن شويه، ممكن امسك عند اللور ترانك، بدا يتحسن افضل، يبقى امسك عند البلفس. ولو انت ملاحظ انا ماسك عند البلفس بالشكل ده، الثumb بتاعي موجود بالشكل ده. اوكي تمام. اهو التشايلد قاعد وانا ضاغط على البلفس لتحت عشان اتحكم فيه، وواقف ورا التشايلد اللي هو نيل ستاندنج بالشكل ده. طبعا في بوزيشن افضل من كده، لان كده انا ركبي هتتبهدل لو قعدت مع التشايلد، وظهري نفس الفكره مش هيبقى مناسب. لكن لو اتسالت في اكزام او امتحان او كده، ده بدايه البوزيشن ده اللي هو البوزيشن المعروف عند اغلب الناس. خلاص، اعمل تلتنج فورورد، اشجع التشايلد ان هو يرفع الهيد والترانك باكورد. لو هعمل سايد واي نفس الفكره. الرايتنج ان هو يعمل تلتنج الهيد والترانك. الاكوليبريم هيعمل ابدكشن. اوكي، في الاذر سايدز، وهوريزونتال ادكشن في الليمب بتاع الايه السايد، وده هيعمل ابدكشن هنا، هوريزونتال ادكشن مع فليكشن في الليمب الثاني. اوكي. طيب لو عملته فورورد، الرايتنج ميكانيزم هيبقى ان هو يعمل اكستنشن في الهيد والترانك، واكستنشن في البوث ابر ليمبز. الاثنين من دول هيحصل فيهم ايه؟ اكستنشن both upper limbs. انما اللور ليمب هيحصل فيهم ايه؟ فليكشن مع اكستنشن في الهيب. اوكي، عشان هو عاوز يعمل شيفتنج للماس بتاعته ورا عشان ما يقعش لقدام. اوكي، لو هنعمل باكورد بالشكل ده، التشايلد رياكشن بتاعه هيبقى ويعمل فليكشن في الهيد والترانك.
اوكي تمام. ده الرايتنج. والاكوليبريم ان هو يعمل ايه؟ فليكشن في الابر لمب ده عشان عاوز ينقل كتله جسمه لقدام. اوكي طيب افرض التشايلد خلاص بقى عنده سبورت احسن as a graduation for equilibrium and writing، يبقى خلاص هنزل ايد تحت شويه وامسك الثايز. ولما اجي ابدا امسك الثايز وقاعد على البلفس يفضل ان التشايلد يبقى ايه؟ فيسنج مي. اوكي همسك الثايز بالشكل ده. خلاص التشايلد بقى يقعد حلو، خلاص خليه يبص لي افضل. تمام هعمل باكورد. تمام المفروض الرياكشن ان هو يعمل ايه؟ رايتنج فورورد بالشكل ده. لو هعمل فورورد الرياكشن بتاعه يعمل ايه؟ اكستنشن في الترانك والهيد بالشكل ده. تمام مع الاكوليبريم الى حركه الارمز عشان يعمل ايه؟ اكوليبريم للماس بتاعته بحيث ان هو ما يقعش في الكونترالاترال سايد. طيب نفس الفكره، بدا الفيكسيشن بتاعه بقى احسن او الاكوليبريم بقى افضل، ممكن انزل ايديا تحت كمان على مستوى النيز. اوكي بدا يبقى افضل، انزل ايدي تحت كمان على مستوى الانكل، بدا يبقى افضل، امسكه من وان لمب. خلاص امسكه من وان لمب واللمب الثاني اسيبه، بدا يبقى كويس جدا وتمام. ممكن اسيبه خالص واعمل سبورت من عند الايه؟ من عند البول، وابدا اعمل رايتنج اكوليبريم. طبعا حد يسالني هو هيقدر يمسك نفسه؟ ايوه هيقدر يمسك نفسه، بس انت تبقى care from this position. Okay, this is the graduation of writing and equilibrium facilitation. هتفضل قاعد كده.